خيمة بها يا سحاب المدايب، يا حيها المالك على ضمي البيت، يا خيمة بها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة بها يا سحاب المدايب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أهلا ومرحبا بكم ضيوفنا الحاضرين وضيوفنا المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في أبرز فعالية من فعاليات مكتبكم، المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، خيمة أبها الدعوية السياحية في نسختها السابعة من عام 1436. أشرف أن أكون أمامكم وأن يكون ضيفينا لهذا المساء الجميل الشاعرين المميزين الأستاذ سعيد بن مانع القحطاني، أبداكم الله، والأستاذ السلام عليكم ورحمة الله الشاعر والضيف الثاني فهد بن سعد الشهراني. بادئ إذا بد أرحب بكم والله يحييكم مرحبا في بيتكم الثاني وفي خيمتكم، فأنتم أهل مكان. يحييك ويسلمك. أولا الله يمسيكم بالخير جميع، وأسأل الله العلي العظيم مثل ما جمعنا في ذا المكان أن الله يجمعنا في دار كرامته. قولوا آمين. ونشكر القائمين على هذه الخيمة الطيبة، وعسى الله يوفقهم إن شاء الله ويجعلها في موازين حسناتهم. جهود مبذولة ويعني شيء يرفع الرأس، يشهد الله. أسأل الله يبيض وجيهكم على كل حال، وعسى الله يجملنا إن شاء الله ونقدم شيء يرضي الله ثم يرضيكم إن شاء الله. أبو عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساكم بكل خير يا جمهور أبها. نتشرف ونسعد كثيرا بتواجدنا بينكم، ونشكر لكم هذا الحضور، ونشكر المنظمين وفريق العمل بالكامل على هذه الفعالية. الله يبيض وجيههم ويجعل ذلك في ميزان حسناتهم. صلاتي على النبي. سم مفكرين من فهد يا أخوي. اللهم صل وسلم. الله يحييكم ضيفينا الكرام، ونحيي كذلك نثني بالترحيب بجمهورنا الكريم، ولا ننسى أن نرحب بوالد الشاعر سعيد بن مانع القحطاني الأستاذ. أنا ناوي أرحب بقصيدة. الله يحييه مرحبا ألف. وأيضا خاله كذلك، فالخال والد، فالله يحييكم مرحبا ألف. أنت سبقتني بالترحيب، الحق فيني أنا اللي أرحب. الله يبيض وجهك. ولكني بغيتها مفاجأة كذا لأبو سعيد. أنتم جميعا ضيوفنا ونشرف والله بلقائكم. ولكن جعلك تسلم أستاذ علي. أنا أجد نفسي محرج إني من أبدأ معه، لكن عاد أنتم تقادروا واللي تتحفون به، والله يبيض وجهكم. تفضلوا. كبير السن. في السن أنا أكبر من أبو عاد لا تناحرون قدام الجمهور، على الأمر لكم. لكن خذوا راحتكم. أنا أقدره كثير وأقدمه علي طول العمر. الله يبيض وجهكم ويسمع. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. وش يسمحوا لي بشكل خاص جمهورنا الحاضر أن أرحب بمقدم الوالد الله يحفظه عبد الله بن مانع. وأنا تفاجأت صراحة، يعني مش غريب علينا يدعمني وأنه يتواجد معي، ولكني تفاجأت أنه عنده خبر يعني وحضر يؤازرني في هذه الليلة، وكذلك خالي ماجد بن مذي الله يحفظه. دام الوالد حضر عاد أنا قبل المشاركة ودي أقول أبيات. يقول: يا أبوي يا طلق النبا والمحيا، أستغفر الله ما هي بمسألة بر، المسألة عشق تمكن هنية، أعشق عشق سر قلبي ولا ضر. يا أبوي لو تبغى نجوم الثريا لجيبها لك في يدينك وانا بر، عليك ياخذني عناد وحمية، اما تبي في خير ولا تبي شر، الله يا ليت تلقى دربه كفيه لك فيك في ضيمه وانا عبدك الحر. نعم بيض الله. يقول: من يجيز الغدر فاخوه اللزم، نجعله عبره المنفكر يجيز، كل منا للمنادي يلتزم، والنصر ما هو على الله بعزيز، أقبلت من نجد عاصفة الحزم وعصفتهم عصف في وقت وجيز.
كل منا للمنادي يلتزم، والنصر ما هو على الله بعزيز. أقبلت من نجد عاصفة الحزم، وعصفتهم عصف في وقت وجيز. أشهد إن به قوة وإن به عزم، دمت يا سلمان بن عبد العزيز. سلامي على الشعب الكريم وعلى السعود، سلام من إحساس الفخر يطرب الحيين. تدوم النعم بالحمد للوالي المعبود، وعلى ذا الأساس الحمد لله السعوديين. حدود الشرف ما زينوها بنثر ورود، تزين من الدم الحمر من كلا الصوبين. لذا كل منا عند حد الشرف موجود، وطنا شرفنا دون حد الشرف عيين. ليا قبسة الهيجة وردنا على المارود، نورد وحراوين، نصدر وحراوين. ضيوف الوغى حنا نتطيب من البارود، على صدر مجلسها نغني وحن تاكين. سلمت صح لسانك، الله يبيض وجهك من يسمع. أبو سعد صلوا على النبي. اللهم صل وسلم. اولا نحيي الشيخ عبد الله بمانع والد اخوي سعيد، ومرحبا والله ومسهلا، وخاله ماجد، عسى الله يبيض وجيههم وجيه الحاضرين جميع. ما دامنا في خيمه ابها، واحنا على طاري ابها، في قصيده احبها وان شاء الله انكم تحبونها. تعالي خبريني عن سواليف المطار للغيم، إذا بارك خيالك مرني في وقت عصرية، وانا جالس على جال البحر وجاذب الترنيم، على ذكرك بنيت احلامنا والناس منسيه. تذكرتك على حد الشفق في حزة التعتيم، قمر والشمس راحت للمغيب ومالت الفياه، جبال بها تناظر للسحاب وتشتكي للريم، أجل سالت دموعك يا فهد من شان ريمية. تحضنين السحاب وينتشي من ناصيتك هيم، تنادين الضباب ويقترب ويلامس يديه، أحس في بردك الهادي على صدري هنا ويقيم، يدفيه الحنين المكتوي من بعد غالية. فديتك لا ضحكتي لا البروق اللي تهل الديم، واشوف خدودك اللي من حمار الورد مكسية. تأكدت ان شمسك ما حظت منك سوى التسليم، توارت عن عيونك والخجل من عينك الحياة. هلا يا طهر جفن الماء، هلا يا روعة التقسيم، على اوتار الخفوق وجرت الالحان قمريه. دخيلك لا تأخر عاشقك لا تشتكين الضيم، أنا لجلك سريت وسيرتك للناس مروية. نعم يا بهالبهية شاعرك يعجز عن التقديم، وش يقول وخفو قام ممتلي شوق وحنية. ربا فرضك كبار فرضك، تعلم والزمان تعليم، تعلم كيف يشدو الوطن لاحان طارية. ايه احبك حب لو قسم
على العربان بالتقسيم يكفي من سكن فرض الجنوب وفي الشمالية جنوبية جنوبية الله تعالي سولفي عند المطر والغيم وعيني ذي سعودية وعيني ذي جنوبية الله الله صوت معي وعيني ذي سعودية وعيني ذي صوت وعيني ذي سعودية وعيني ذي جنوبية وعيني ذي بيض الله وجهك بيض الله وجهك سلام صح لسانك ابو سعد وبيض الله وجهك ورحم الله والديك. انت الحين شوفت على ابو عبد الله واستثرت الجمهور ووثرنا بابو عبد الله انه يا يجاريك يا انه يعلن الانهزام امامك. يجاريك وقدام. والله فهد ما نجاري عاد، فهد ما شاء الله تبارك الله أستاذنا ونعم بكم وحبيبنا جميعا. هذا المطلوب. يقول إني أنسى من ذي والله. يقول فليت في بحر التجارب شراعي جيد وزاد برحلة البحر جيدي وصلت بر كم نوى في ضياعي طول صيامي لكن أخذت عيدي من فضل ربي دست روس لفاعي اللي يحاول سمها في وريدي واصحابي اللي شجعوا باندفاعي هم يحسبون ان الحبل حول جيدي فرحوا ولكن يوم زاد اندفاعي راحوا مثل ما راح طير الهويدي واصحابي اللي شجعوا باندفاعي هم يحسبون ان الحبل حول جيدي فرحوا ولكن يوم زاد ارتفاعي راحوا مثل ما راح طير الهويدي العقل واعي مثل ما القلب واعي واعرف وين القى خراجي وفيدي عقلي يقديني ويروي طباعي بحكمة رفيدي وطنخة عبيدي الحمد لله عليكم زود عقلي يقديني ويروي طباعي بحكمة رفيدي وطنخة عبيدي الحمد لله ما ردي من ذراعي ومن بعضهم جاب عمية وسيدي الشعر بهزادي وغالي متاعي أقدمه من قبل أقدمه نشيدي والبن تبقى له جميع المساعي حتى لو انه دون هيل وعويدي وسائل التواصل الاجتماعي حدت صداقاتي وزادت رصيدي تناقلوني بين مرئي وذاعي والاخ باقي يستشك بقصيدي الله. وسائل التواصل الاجتماعي حدت صداقاتي وزادت رصيدي تناقلوني بين مرئي وذاعي والاخ باقي يستشك بقصيدي القاف لبالي مع كل داعي والفكر يتجدد ويزهى جديدي حتى البحر لايق على اسمي الرباعي سعيد عبد الله سعيد الرفيدي عليكم صح لسانك صح لسانك. الشعر ما هو صوت يا عاشق الشعر نعم صحيح او يا عاشق الصوت ودنا بالقصيده هذه لها مطلوبه من الجماهير قبل لا في قصيده اذا تسمح لي ما بخلف الله يبيض وجهك صلوا على النبي عليه الصلاه والسلام. مريت من مسجد ولقيت عليها قرآن فوق الرف وكأنه يعني قديم شوي ومبطي ما حد مسك القرآن هذا لقيت عليه غبار كذا خفيف فكتبت بيتين وقتها وانا في المسجد يعني بعضهم يقول شياطين الشعر لا في شياطين طيبة يعني أليفة فيها خير كتبت بيتين وكملت القصيدة أخاطب فيها أسأل الله العلي العظيم ذا القصيدة أنها تكون شافعة لي ولكم وللمسلمين صراحة
طبعا أخاطب الرف اللي يحمل المصحف، أخاطبه فأقول له هذاك الفخر يا الرف العزيز اللي يشع ضياه وسط دارا مليئة بالسكينة والطمأنينة، لو تحس الرفوف اللي معاك بثقله ومعناه قصم ظهر الخشب من هيبته وانكسرت يدينه. سمع هذاك الفخر يا الرف العزيز اللي يشع ضياه وسط دارا مليئة بالسكينة والطمأنينة، لو تحس الرفوف اللي معاك بثقله ومعناه قصم ظهر الخشب من هيبته وانكسرت يدينه. سمع في كل فرض من الإمام اللي عجز يقراه وهو يحمل ما بين جنوبها الأمجاد وسنينه، كأني بك تقول إن الله المعطي عطاني إياه وشرفني بحمله واصطفاني من محبينه. كأني بك تقول إن الله المعطي عطاني إياه وشرفني بحمله واصطفاني من محبينه. حضيض وكل رف ما حمل فخرك يجر الآه، تمنى الفاتحة تضوي سما وحشته وتعينه. حملت المعجزة وأقوى كلام يكمم الأفواه، فلا بعده فصاحة والشعر مات في دواوينه. ألا يا الرف يا قربك ولا يا بعدنا بعده، بعضنا مر حول ولا دمعت من فخرنا عينه. كتاب الله إيش باقي بنذكر بعد ذكر الله، تموت المكتبات بزيفها داخل عناوينه. ملاذ المستجير اللي شكى من همه وبلواه، حفظنا الله بآيات الكتاب اللي حفظ دينه. قبل يمشي على هذه البسيطة آدم وحواه، وقبل تفاحته تنحيه من جنته والدينه، إلى آخر رسول أدى الأمانة بلغ اللي جاه إلى يوم القيامة، من علاماته إلى حينه. نشوف أحداثهم بين السطور ومختصر فحواه، خلقنا للعبادة وانبعثنا الله مرضينه. ألا يا الرف وإن شفت اليمين اللي أقبلت تبغاه بشرها بجنات الخلود وفي بساتينه. ترى به فرق بين اللي نسى واللي نسى ينساه، نشوف الفرق في قلوب العباد وفي موازينه. ولا تزعل إذا قصرت يمين بلمسه وذكراه، يجي يوم وتطول لها اليسار وتقصر يمينه. فلا ينفعك جاهك يا ابن آدم، ما ينفعك جاهك يا ابن آدم. وش تبي بالجاه؟ قارون بكنوزه ما نفع جاهه بلا دينه. تشوف الرف جامد لكن إحساسي يحس حكاه، وندري الرفوف الباقية باللي تحسينه. فقولي يا الرفوف إن جيت أمام الله يوم ألقاه، فقولي يا الرفوف إن جيت أمام الله يوم ألقاه، بأني قلت عزي بالكتاب اللي تضمينه، بأني قلت عزي بالكتاب اللي سلام الله وجهك. سلام صح لسانك وبيض وجه الله يجعلها شافعة لك. أبو عبد الله بأسأل سؤال خارج الشعر. الكثير من المتابعين شباب، والشباب الحالي أخذتهم التقنية، والكثير يتطلع ويتشوق أن يكون عنده جمهور عريق. رسالة منكم بما أنكم أمام جمهور عريق، وأسأل الله يجعلهم شهداء لكم جميعا أمام الله عز وجل. رسالتك لهؤلاء الشباب اللي كل منهم يتطلع إلى يكون عنده جمهور ومتابعين ومن هذا القبيل، وأنتم خير من يقدر طلبات الجمهور والتعامل مع الجمهور، نصيحة للشباب. أول شيء يعلم الله أني أتشرف باهتمام أي شخص يهتم لما أقدمه، وأتمنى أني أكون دائما عند حسن الظن. بالنسبة للرسالة حنا ما كنا يعني نشعر بهذا الموضوع في البدايات، حتى كثر الموضوع وكثروا الناس وكذا، ففعلا شعرنا مسؤولية. وبقد ما حنا فرحنا بالموضوع هذا بقد ما حزننا على أنفسنا في هل بنستطيع أن نقدم شيء، أول شيء يرضي الله قبل كل شيء، ثم يرضي هذول الناس، أو هل نستطيع أن نقدم لو هي فائدة. أنا ما بقول كل شيء بنقدمه يعني فوائد ولا، بس على الأقل في شيء من رسالة أو كذا. فنقول إن شاء الله أن استطعنا أن نقدم بعض الرسائل وأفدنا قدر الإمكان. اللي أنا أنصح اللي ينجح في الإعلام
قبل كل شيء بالطبع يعني، وهو ما يحتاج يعني أنه يتقي الله قبل كل شيء. ثانيا لا ينسى أن في بعض الشباب وبعض الأطفال من محبتهم لك يقلدونك في كل شيء، وهذا أنا شعرت بهذا الموضوع، فتتقي الله فيهم وفيما تقدم. الله يبيض وجهك أبو عبد الله. لي طلب أنا خاص في مجال الشعر. البعض قد يتحرج من ذكر اسم الأنثى خاصة اللي يتعلق به أخت أو أم أو من هذا القبيل، وطوال الشرب الشيبان وأهل العوجة الآن يفتخرون بإخوان نوره، والشايب إذا اعتزى أول نعرف في مجتمعنا يعتزي بأكبر أخواته، أخو فلانة. صح. أنت لك قصيدة في الأخت جميلة جدا، الله يجمل حالك ودنا نسمعها. سم تسلم، جعلك تسلم. أخذت شرك أبو عبد الله. خلها بيدك دي، طيب لونها أزرق وبتزين لك. والمعنى في بطن الشعر. هذه قصيدة إلى أخواتنا. يقول: أوازن أقوالي وترجم سكاتي، لأني فصيح لسان ماني بملسون، إلى خواتي أمهاتي بناتي بعيد عن في كل واد يهيمون. أخو سمية قال: يا سيداتي نفخر بكن وانت لنا قرة عيون. نعم. إلى خواتي أمهاتي بناتي بعيد عن في كل واد يهيمون. أخو سمية قال: يا سيداتي نفخر بكن وانت لنا قرة عيون. خواتي أجمل شيء في ذكرياتي، ولولا النصيب وسنة الله في الكون ما فارقا عن عيني وعن حياتي. واحمدك يا ربي على الستر والعون، لأنهن شعر وجهي حياتي مماتي، وهم في عيوني در والدر مكنون. لكن وصاتي يا عيوني وصاتي، أزواجكن في ناظري ما يهونون. الأخ ما يسلى ويبقى يحاتي، وتبقى لعيونه نظرها أو شلون ما كان سميته الشرف يا غناتي، ولا غديت عزوه بصوته دندون. قولي سعيد أخي وأنا رخصت ذاتي، من دون ضيقش ترخص النفس وتهون. وشلون مفخر في عزاوية خواتي، وعيالهم من طيب راسي يطيبون. سلام. لا هد. يحفظ لنا الله لكم. أبو سعد، تكفون ردوا معي، تكفون سلمان. والله اني ناسيها وثرت بها. والله اني ناسيها، وهو طلب خاص ترى من غالب الجمهور اللي يشغلونه برا. والله اني ناسيها. طيب. أنت بما أنك دخلت بنا في مجال الشيلات، ودنا تعطينا القصيد العادي. لا عندك أنت يا أبو سعد. طيب. ونرجع للشيلات. فيه أنا جينا هنا نرضيكم بعد الله يعني، ففي طلبات جتني بحاول ألبي اللي أقدر عليه. في قصيدة مطلوبة يقول هي أمنية ولا قصيدة؟ أمنية. نعم. أنا عندي أمنية والله. أقولها لكم ولا أخليها؟ أبيض وجه. والله ليت لي حظ مثل بعض الرخوم، لا نواله شيء حظه يخدمه. وين ما وجه مع الحظ معزوم، يحمل حظوظه مثل حمل أقلمه، لكن إن جوها النشامة في لزوم يتساوى في وجوده وعدمه. علاش يقول يا حظ على بعض الرخوم، لا نواله شيء حظه يخدمه، وين ما وجه مع الحظ معزوم يحمل حظوظه مثل حمل أقلمه، لكن إن جوها النشامة في لزوم يتساوى في وجوده وعدمه. طالبك يا حظ ساعدني وقوم من بغطالات حذرة أحرمه. روح البيضان الوجيه شرواكم، روح البيضان الوجيه أهل السلوم، من لهم في صدر الأمجاد واسمه. الصقور اللي في عليها تحوم لا تنزلها على كف رخمه. طالبك الصقور اللي في عليها تحوم لا تنزلها على كف رخمه. طالبك يا حظ مقدام القروم واجهة ربعه تطير بأسهمه، مثل هذا لا تطيح له سهوم. اكرمه يا حظ تكفى واحشمه، لو يطيح أقرب بني عمه يلوم، وينطق لسانه بشيء يكتمه، ويمكن يبيعه على أول من يسوم. الشماتة مثل هذا في دمه. وفي الحياة أسرار يحفظها الكتب، في الحياة أسرار يحفظها الكتب، لو تزعلنا ولا اختلفنا فلا يفتح فمه. ليت لي واحد مثل هذا يدوب، حتى في الخوة حظوظي معدمة، أما ذي فكذبت.
في ذمتي جارنا اني اعرف مطاليق وذا، لكن عاد جت مع الله يجيرك. ايه ما ادري ايش قال فيها. ايه حتى في الخوة حظوظي معدمة، ما يقوم الحظ الا في الحلوم. كل ما يخطر في بالي احلمه، لين صرت اقضي الايام نو ابني طموحي ولا قمت اهدمه. في السنة يا ليت للوافين يوم يهدي الحاكم حظوظ ومكرمه. الحظوظ ارزاق من رب الرحوم، لو هي بيدين ابن ادم مقسمه. ذاك قسمه صيت يقضي به لزوم، وذاك قسمه مال لكن ترحمه، وذاك قسمه حكم لكنه ظلوم، وذاك جيد لكن القل عدمه. ومن لقى حظه، من لقى حظه فهو خير القسوم. والله ان يركز مع الكل علمه، والله ان يركز مع الكل علمه. نعم نعم، والله يقوم حظك، انت قيم حظ ان شاء الله ما يسمع. صح الله لسان. ابو عبد الله، ابو سعد انشبنا في الشيلات ووثرنا بشيله امك. شيله والله لا يفتوى مالك في المدينه، لكن ثمن القصيد طلبته على قولتهم. الله يبيض وجهك. وانتم بتتحملون وبتحملون اصواتنا شوي. سلام. ايش؟ خل جوالي يقعد. بنت السماء يا فتنة عيون البرى، يضحك لها البرق وتحفها الرعد. دار الجنوب اللي هواها بجرى، دار رحب واهلين وابشر بالسعد. دار الجنوب اللي هواها بجرى، دار الرحب واهلين وابشر بالسعد. من البوادي للتهايم للقرى، ربعي ونوماسي قابل ولا بعد. وسلامتكم. سلمت والله وجهك. اي 3 ابيات عندك. تنفيذ طلب هذه فقط عشان بيض الله وجهك. قد نية ابو سعد ينشبك، لكن انجاك الله. فيه وحده بدون لا تطلب ودي اقولها. سلمت بيض الله. المجال مجالك. كذا ضبطنا كذا في الصوت قبل شويه حرقت حلقي شويه ايه عشان بيض الله وجهك. اكلم المهندس تحسبوني يتكلم مع عمري. يا اصحابنا ليه عالطيب تماديتوا واخفيتوا، والنعمه والزلات منشور، ولاش البعيد عنه عنكم يرهان لحاكم ما تحاكيتوا، في ساقته ما طلعت يوم عاشور. يلعب بكم زين لا رحتوا ولا جيتوا، المال خلى ردي الفعل اسطوره، وفي مجلسه لا دعاكم ما تعديتوا، رجلينكم كانها لرضاه مبتوره، وإن جاي يصلي صلاته معه صليتوا، وإن فاتته فاتته ما هي بمذكوره، مدري بعد يوم صليتوا توضيتوا، أهل الرياء عند راعي المال مأجور، لكن مع الوقت يفنى ما تقاضيتوا، ولا بتفنون وكل ينتظر دوره، حنا بشر والبشر مهما تناسيتوا، نرحل ولا في البشر من دامت دهوره، المال ما رجع
والفقر ما نقص الرجال في شوره، ربيت المال لكن ما تربيت على العطا، جعلي من اللاش مكسور. سلام. صح لسانك. ربيت اصبر باقي بنتفهم دقيقة. ربيت المال لكن ما تربيت على العطا، جعلي من اللاش مكسور. جيتوا المجالس لكم حاجات واخذيتوا، واللي عطاكم مرض ما قلت ونزوره. تجون اما تغديتوا تعشيتوا في مجلس من رجل انذال محظوره. القرار النهائي فيهم، القرار النهائي. اسلم. يا اصحابنا لا شبعتوا ثم تقهويتوا، خذوا الفناجيل ما نبغى لها صورة، تحرم ما قهوي بها يلي ترديتوا. أخاف عدوى الردى والناس مستورة. حيض الله وجهك. جمل الله. يا سلام يا سلام. قبل ارجع لابو عبد الله ابو سعد، سؤال بتسأله؟ اي نعم. بعد السؤال عندي طلب. السؤال. طيب لا بس عندي على خشم. انت ودك تنشفها في جاب ابو عبد الله؟ ما ادري والله. واشوفه دايم على الورقه والقلم. المشاركات كانت ابو عبد الله في المخيمات الدعويه كثيره. اي نعم نفتح. واللقاءات بكم مخيمات وفي اللقاءات الدعويه في القنوات اللي لها جمهور يعني نقدر نقول عليه المحافظ كثيره جدا. ما هي صدى الرجع اللي ترونه امام جمهوركم خاصه متابعينكم، والصدى اللي تجدونه من جماهير هذه المخيمات، ورساله تقدمها للحضور الكرام؟ جميل جدا. اول شيء عسى الله يقبلنا وإياكم عنده يا رب. القبول من الله سبحانه وتعالى، ما هو من أحد. فإذا قبلوك الناس فهذا الشيء الله اللي عطاك إياه سبحانه. الحمد لله. يعني كل وده أنه هي ذا، لكن هذه من الله وتوافيق سبحانه. فهذه توافيق الله، والدعوات هذه تشرفنا. وأنا ضد، عندي طبعا وجهة نظر شخصية، أنا ضد إعلام محافظ وإعلام، أنا ضدها. ليه؟ لأن من المفترض انه يعني كل واحد محافظ بدون لا يقول هذا اعلام محافظ ولا. صحيح. احنا محافظين ان شاء الله على الشيء اللي ما يعرف. على تربيتنا وفطرتنا يعني. فلما ندعى في مثل هذه الملتقيات هذا يزيدنا شرف. اولا لعلنا نقدم رساله تشفع لنا، لان عندنا خويش بعض الاحيان في بعض القصائد. والله لعل هذه الملتقيات ولعل بعض القصائد الزينه اللي في مثل هذا المكان والله ان يتكلمون صادق، لعلها تشفع الشيء ذا. معلش ترني صريح شويه بس اني ذا صدقت. فعسى الله يوفقنا وياكم. وبالعكس والله نحن نفرح بالملتقيات هذه اكثر من المهرجانات العامه يعني، لان الواحد يقدم فيها رساله جيده. وبكل امانه نقطه ثانيه صراحه اللي يحضر فيها يعني زي ما تشوف الان المطاليق اللي موجودين كلهم ما شاء الله تبارك الله. تفرق المهرجانات العامه يكون الوضع يعني فيه يعني لبس. وهذا المراد وهذا الهدف. لازم تثني على احترافية. نعم واحترافيه مثل ذا انا اقولها بكل يعني صراحه والله العظيم انها يعني من اجمل وافضل الامسيات اللي فيها العدد هذا، وتتكلم وتقول قصيدتك لين تغلق والناس تتابعك ولا حد على جواله ولا حد على شوف سكوت وما شاء الله تبارك الله. اغلب المهرجانات اللي نحضرها تحضر يعني فيه يكون فيه شوشره يعني صراحه. فعسى الله يبيض وجيهكم اللي حاضرين كلكم. وجهكم الله يبيض وجيهكم. يستاهلون الثناء. وانا ما سالت السؤال هذا الا وخصيت كلمه محافظه الا بناء على المنتج والمخرج اللي تخرجه هذه القنوات وهذه المخيمات وهذا قصدي. ابو عبد الله الرجال من اول ليل وهو ناشب في سؤال اللي يبغاه لك. سؤالك ابو عبد الله. سلام شرك.
جهز. ما به كل خير يا ابو عبد الله. اي والله. بس يقول لك متى مباراة لندن؟ الوعد لندن. ها الوعد لندن. ما عليه. في قصيدة جديدة لابو عبد الله. انا احب ابو عبد الله واحب قصيده، الله يحبك، واحفظ قصيده اكثر من قصايدي انا. في قصيدة جديدة ودي يتحفكم فيها ونسمعها كلنا، قصيدة اللي على واتساب. ابشر عساني ما اضيع فيها بحكم انها جديدة، ولكن يبشر ابو سعد وتبشرون. تسلم. يقول: على درب القوافي يسرح الطاروق، يجود شرد تصعب على الكتاب، ولا يقطف سوى من طيبات عذوق، ومما لذ للسامع ومما طاب، ولي حريتي بالشعر واما الذوق، في هذه مسألة مالي عليها باب، فلولا الاختلاف إن كان بار السوق، ولكن لك علي سلعتي بحساب. صواديف الزمن ما ريحت مخلوق، ولكن علمتنا يا أولي الألباب، بعين الكفو تشبه قطفة الزملوق، وتأتي في عيون العاثرين إهضاب، طموحك فوق إذن يعني عزومك فوق، ما هو بإنشاء يملونها على الطلاب، وترى شماعة المطرود والملحوق معاليق العذر للعاجز المرتاب. إذا ربي رزقك بقبله ومنطوق وهبك أسباب، لا تبخل على الأسباب، مثل مالك حقوق ادرن عليك حقوق، مع الأصحاب والقاصين والأقراب، لو أن الخوة بتالي لحقها عوق، وغدا مفهومها ما بين ضرس وناب، تلاشت خوة الديوان يا مرزوق، عقوبة واخلفتها خوة الواتساب. الله أكبر. لو أن الخوة بتالي لحقها عوق، وغدا مفهومها ما بين ضرس وناب، تلاشت خوة الديوان يا مرزوق، عقوبة واخلفتها خوة الواتساب. ترى بعض التغابي من فنون خوي خوته ما تلحقك لاحوق، وخوي خوته تفتح عليك أبواب، وترى بعض التغابي من فنون الذوق، لا صار من تحبه قلة استيعاب، وبشارات الرضا تنساك سوق النوق، المن يجعل ضميره غرفة استجواب، وقد نعرب عن الأشياء غير الشوق، يهو تعبير يستعصي على الإعراب، يا سيد قلبي المستلطف الغرنوق، بك العنوان لا صار الجمال كتاب، عليك أشفق لك أفارق إليك أتوق، أنا فيك أتعدى مرحلة الإعجاب، على بالي يا كثرك كثر يا معشوق، وتتكاثر بعد لا قل ولا أصحاب. سلامك. الله سلامك، صح لسانك بيض لا الله أنت وجهك. والله يجزاك. أبو سعد، قصيدة العمر بالتجربة ما هو بزود السنين. على خشمي. ابشر طيب. ابشر. صلوا على النبي. اللهم صل وسلم على رسول الله. ركزوا يا شباب، ها ركزوا زيادة، زوم. يقول العمر بالتجربة ما هو بزود السنين. إيش فائدة عمره اللي ما معه تجربة؟ الله. يمكن يفيدك صغير السن عقله رزين، والعود يمكن يضيع الحق له مربه. تفنى الليالي ويتعلم معاها الفطين، الجاهل يعدها والعاقل تدربه، اللي سلا راح فيها لأسفل السافلين، واللي رقى من عيون الغيم بتشربه، حتى ولو عذربوا به معشر التايهين، هو فوق ما يسمع اللي تحت لا عذربه، قدامه الجدي يتمرجح على الفرقدين، والشهب تضرب فرس ابليس ما تضربه، الحزن باب من الاقدار له درفتين، مهما تسكر تجيك الريح وتسربه، اللي يرضى بالقدر يصمد مع الصامدين، وحزام صبره في وجه المعضله يكربه، واللي رضى خلال الحزن يظل عمره حزين، لو يسمع ايقاع ابو رايش فلا يطربه. والحلم الحزن باب من الاقدار له درفتين، مهما تسكر تجيك الريح وتسربه، اللي رضى بالقدر يصمد مع الصامدين، وحزام صبره في وجه المعضله يكربه، واللي رضى خلال الحزن يظل عمره حزين، لو يسمع ايقاع ابو رايش فلا يطربه. والحلم نوعين، واسهلها على النايمين، يشوف عالي طموحه غير مستربه، والصعب له خطوة أولى وله خطوتين، ومع كل خطوة تشوف الحلم ويقربه، وإن نلت حلمك فكل لله من الشاكرين، الكبر يهدم مقام العز ويخربه. الله الله. صفق اي والله. وإن نلت حلمك فكل لله من الشاكرين،
الكبر يهدم مقام العز ويخربه. واللي بدأ مثل خطواتك في مد اليدين، لا تحرمه ما أعطاك الله وتنغربه. كم واحد يستهين بخطوة المبتدين عداه من فوق هقواته ولا مربه. وإن جيت في مجلس الأجناب يا شباب ركزوا في المواضيع ذي، تروني صغير بس أبيض وجه. إيه كني مش شيبان أنا هذا اليوم، بأرص عليكم ما عليه. إن جيت في مجلس الأجناب خلك ذهين، واقدع من التمر قبل البن لا تشربه. اعمل بعادات من نادوك في كل حين، العرف يرفع مقام الرجل ويعربه. وإن شفت فأصحابك اللي طايع الوالدين فاسرح معه في صباح الخير ولا اسربه. من زان في والدينه زان في العالمين، ومن بار لو كان تسقيها الوفا هربه. وترى الجماله تعيش في خاطر الجيدين، والنعم تتبعه لا شرق وفي مغربه. لو تفعل الطيب في لندن مصيره يبين وتسريب ذكره فيها في نجد لين تربه. هذه 30 عام عمري، 30 عام وعشتها مرتين، وعربت ما يعجز أرباب الأدب تعربه. 60 عمري الحقيقي، 60 عمري الحقيقي في حساب الرزين. أنا السنة عشتها عامين في التجربة. الله سلام صح لسانك أبيض وجه وعلى العلم الغانم يا أبو سعد. سلام. أبو عبد الله، العمر يومين والعاقل بصير، بما أن القصيدة الأخيرة من عند أبو سعد موجهة برضه. طيب أبشر. لبيك. العمر يومين والعاقل بصير، والمواقف تختبر من لا اختبر، والجمايل جحدها ما فيه خير، جعل كسر اللي جحد ما ينجبر. العبر تلهمك لو عندك ضمير، اغتنمها لا تصير من العبر، لا تقول يصير ولا ما يصير، التردد ما يعدي بك شبر. اجتماعيتك سلك من حرير، يفصلك بين التواضع والكبر، تفقد الهبة مع الحكي الكثير، تفقد الحكمة مع قل الصبر، والكلام يوردك في جنبير، يا يبلك ما هي يصبح قبر، احسب الكلمة وعرضها شوير، ما يجيب إلا الكلام المعتبر. يا مبارك يا زبون المستجير، فيه خوة مرسم وخوة حبر، خوتك على النقا يا ابو عبير، صفوها يزداد في الوقت الغبر، من فزع لي فزعة تغصبني وسير، غير من يفزع مع مجرد خبر، فالرخاء تبشر وفي اليوم العسير، حن حزامك من قصرنا وتخبر. سلاماتكم. سلمت بيض الله وجهك، صح لسانك، صحة البدع. ما نطلبك في ذي يا ابو سعد. تم. الحريه لك. ابغى الجمهور يردد معي، نبغى اهل ابها كلهم يسمعونا. المنسك هو المنسك لبيه والله ونعم على روسنا والله، ما نقدر نقول شيء، ما يعقلها الا شيء. هم تاج روسنا والله. الله يحفظك ويبارك. سلمت. لبيه. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الرجال يتكلم معه.
صدقت صدقت الله صدقت، يبيض بيض الله وجهك. وجهك، صح لسانك. تستاهلون وانتم مقدمنا وانتم شافتنا. أقديت في الاثنين ذولا. اللهم صل وسلم عليه. على خشمي. الرجال يتكلم. لحظة يا شباب، الشيخ يتكلم. على خشم. الله يرفع مقدارك، تسلم وتغنم. بالنسبة تسمح لي طال عمرك، إلى ذا الحين وحنا ناخذ قصايد اللي نعرفها زينة نحطها كذا، وكلها اللي قلناها ما قلنا ولا بيت من البيوت اللي خلف المجلس، لكن إن شاء الله نحن نمشيها إلى نغلق بسلام. بس خلى الشباب بس دقيقتين تردون معي بصوت. هذا مسعر حرب ابو سعد. كملوا معي ها. صدتك عني لا والله لا، هو انت زعلان اكيد زعلان. شويه ليكم، ارخي شويه ليكم. صدتك عني لا والله لا، عجيبة هو انت زعلان لا لا اكيد زعلان. تقسى على اللي ما خفت يا زين، تغيب وتبان لا لا ما عادك تبان. فاجاتني بت يا منيتي كيف، والقلب عتبان لا لا بالحيل عتبان. أخاف لحم ينزل على كف غيري، وأعيش ندمان لا لا بموت ندمان. جيتوها لا مرحبا بك مسموح حضرت، لكن من الآن لا لا اسمع من الآن. لو غبت عني من عقبها في حريقة، وان قلت غلطان لا لا ماني بغلطان. والشوق لو جاء محلي بقوم أوضي وأصلي، بقوم أوضي وان قلت غلط. ما عليه الوعد لندن. بيض الله وجهكم، بيض الله وجهكم. الله يعطيكم صح العافية. لسانك، الله يبيض الله وجهك. وجهكم. ابو عبد الله على خشمي. ابو عبد الله لباك. قصيدة جميلة ودائما يطلبها الجمهور ولها وقع عليك في علاقة يا رب اني احفظها عشان ما ارد. يا مأذن الحارة. على خشمي ابشر. عليه الطيب. تقول ابو راقع صح؟ صلوا على النبي. هو ابو عبد الله ما هو ابو راقع، وبيعطيكم قصيدة مأذن الحارة. انما غر له. صلاتي على النبي. اللهم صل وسلم يا رسول الله. يقول الرفيدي يوم غنى من اشعاره، على الهون يلي عنشق المجد تنصحني، أبى علمك والحر تكفيها الإشارة، تمعن كلامي زين من قبل تجرحني، إذا خاطرك به شيء لا تكتم أسراره، ولا تجرح شعوري على أنك تمازحني. الآجال مكتوبة والأيام دوارة، عسى الله يبيحك وأنت يا صاحبي بحني. تعبت أتحمل والحسد ينفض غباره، كتمني ولا ني بنتظر لين يذبحني. أنا أعوذ بك يا رب من كل عثارة، ومن ذمة اللي كان في يوم يمدحني. تمنعت في سترك وفي قوة أسواره، وشحوا علي وانت بالعطف تمنحني. ذنوبي بحر لكن رحمتك عبارة، يا ربي تسامحني يا ربي تسامحني. وملامحك يا وجهي على الحزن ستارة، ولكن ليلي بالهواجيس يفضحني. عسى الله يرحم بوك يا مذن الحارة، همومي تضايقني وصوتك يريحني.
سلامتك. الله يبارك صح لسانك، الله يجمل حالك. صحة أبدانكم. انت يلي من حكى الناس وش فيكم غبون، البشر لا ضقت منها تزيد طعونها، ولا تحاول ترضي الناس وتقول ايش تبون، غاية لو بيض. ارحب. طيب ايش اسمك؟ باسل. باسل. ونعم. سالم القحطاني. ونعم بقحطان كله. ونعم. عليك زود. وش ما شاء الاخبار؟ الله طيب ما شاء الله. أبوك اذكر هنا؟ الله. لا عمي. عمك إيه. وين فيه؟ وين؟ هني برا المسرح. والله ونعم فيك وفيه. فين كنت رايح ذا الحين؟ ها؟ وين كنت رايح؟ عند عمي. ورا المسرح. ايه. الله يبيض وجهك. خذ لك صورة. طيب حبيبي حافظ مع شيء؟ أبو سعد. صورة ذلك. الله يصلح. حافظ شيء؟ باسم اسمك؟ ايه. حافظ شيء قصيدة ولا شيء؟ ايه. هات سمعني. يدي الهجوز هذا الوقت يا شعرك يضرب دروب الماوية، روس رحمن هماني ابو يمالها عطية. يا سلام بيض الله وجهك. تستاهل. بسم الله. قولوا ما شاء الله يا الربع، قولوا ما شاء الله. اذكر الله. بسم الله عليه. ما شاء الله تبارك الله. يلا روح لعمك. الله يصلح. بيض الله وجهك. بيض الله وجهك. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ضيعت انا معك. دعمك. اي والله. انت يا اللي من حكي الناس وش فيكم غبون، البشر لا ضقت منها تزيد طعونها، ولا تحاول ترضي الناس وتقول ايش تبون، غاية لو تجهد النفس تقصر دونها، وإن جلست في مجلس الزور واللي يكذبون، لا يغرك كثرة الزاد فوق صحونها، إن جلست في مجلس الزور تكفاك الطعون، وإن حكيت بكلمة الحق ما يرضونها، وانتبه عثرة خويك يليها الأقربون، إنك تبين للأجنب وش مضمونها، صاحبك وعيال عمك وربعك يكرمون قدرهم لو بعت الأشناب لأجل عيونها، لو جفاهم زادهم بعد فالفزعة يجون، وقفتي يبقى صداها ولا ينسونها، الصباح يعلم الناس كيف يقدرون، ما فضح ستر الليالي ومن يسرونها، والليالي لو فضح سترها نور العيون كان شفنا عقل الناس من مجنونها. القصيدة طويلة لكن هذا اللي حافظه. بيض وجه. أنا الحقيقة أقدر حضور الجمهور وطلباتهم، وأعرف أنهم يرغبون من الضيوف الكرام طلبات، ولكن الوقت والله يداهمني وإحنا محصورين بوقت معين، وأترك الختام لأبو عبد الله أبو سعد في شيء مشترك بينكم اللي هو يقول جدة وأنا أقول أنا أجاوب. هذه لها قصة اللي يقول عنها أبو سيف. فهد من سكان جدة طبعا، وأنا من سكان الرياض، فدائما يحاول فيني إني أجي جدة، وجدة غير وجدة غير، يعطيني إغراءات الرجل، وأجي ما أطفش ما أعين شيء. فأرسلت له 4 أبيات مازحة فيها طبعا. يقول جدة غير وأنا جاوب، بالطبع والهندي مجد هنده، قل غير جده يا فهد وتصحح، معلومة على الوهم مستنده، شعار ما ياخذ ربع من اسمه، وحمل الضعيف زاد يكسر زنده، ما كنا هلا منتزه ابو هيثم، الله يجيب المنتزه من عنده. سلامتكم.
بيض الله وجهك. يقول الرجال يقول ما كنا الا منتزه بو هيثم، يقول جده كلها ما هي، ما كنا وكان الرياض وش على قلبه. فرديت عليه قلت لها جده عروس المملكه ما تجهل، يكفي بحرها عن ممالك كنده، شوف الرياض زحمته وسمومه، وهذاك عالطاقه وذاع تنده، ما نظر تخجل سعوديتنا، والطبع ما ينزح مهما تنده، وش زان لك وسط الرياض وعجه، وان جيت تتمشى تروح البنده. بيض الله وجهكم. الله يعطيكم العافية. بيض الله وجهكم، صحة ألسنتكم، وتشرفنا والله بلقياكم هذا المساء الجميل وبالجمهور الكرام. إخواني الكرام المشاهدين والحضور في مسك الختام، نشكر ضيفينا الكريمين الشاعرين فهد أبن سعد الشهراني، وضيفنا الثاني الأستاذ والشاعر سعيد أبن عبد الله بن مانع القحطاني. نشكر لكم إخوتنا الكرام حضوركم المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، وفي فعاليته المميزة خيمة أبها السياحية الدعوية السابعة، يشرفون بكم ويتمنون حضوركم في كل مساء إلى نهاية ختام برامجهم. إلى هذه اللحظة نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيض الله وجهكم. من هنا يا خيمة أبها يا سحاب المدايم، يا حيها مالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة أبها يا سحاب المدايم، يا حيها مالك على ضمي البيت.